السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد خوتي خواتاتي. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنبداو في لي تي دي او تي دي الزواج. نتا كما نعاود نذكركم ميسيو محمدي لا فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك سوسيال وجده. تي دي الزواج عنده علاقه بلا فاكتوراسيون. فاكتور دو يافوار ان ريجيم دو تي في. وبالنسبه للتي دي اللي ما عندوش اكيد نخلي لكم ان شاء الله في لاباج، ولا نخلي لكم نصور لكم في التالي الفيديو ان شاء الله. عندنا تي الاول، l'exercice الاول. On a reçu de 1 à N de l'entreprise B le bon de commande suivant. نداو l'exercice الاول. هادو لي ديزينياسيون ديال يعني الحوايج اللي شريناهم. اونتيوم بي سي، اونتيوم 5، امبريمونت، بريفي د ليسونس. هادو هما الحوايج اللي شريناهم، هادو هما لي مونطون اور تاكس. هنا كنلاحظوا انها اور تاكس، يعني اور تاكس يعني ما دخلش فيها لا تي في. هنا لا كونتيتي شحال شرينا، يعني هنا شرينا ب 10000 فوا 2 عطاتنا 20000، 5000 فوا 2 عطاتنا 10000، و 30000 فوا 1 يعني اون كونتيتي واحد ليميتي عطاتنا 30000. عندنا شيك داكونت سي جوان 20000 درهم دون تي في 20% et sous un remise de 10%. Dressez le cours de la facture à expédier en indiquant les mentions obligatoires. هنايا la facture كيفاش représentation de la facture اولا كتكون على حساب كل، على حساب حنا ديما كنشوفوا البروف ديالنا شنو كيخدم، ديما الاستاذ ديالنا شنو الطريقه اللي كيديرها هي اللي غادي نديروها. غادي نشوفوا هنايا هنا شنو عندنا. الطريقه اللي دايرين هما انه اختار لا فاكتور اللي عندنا هي هذه، يعني غادي نخدموا لا فاكتور. هادشي اللي شرينا البوند كوموند غادي نحولوه لون فاكتور. يعني هنايا درنا لونتربريز اكسبيديتريس، يعني شكون اللي باعت. فورنيسور كيكون هنا في الاول. يقدروا نديروا لادريس ديالو، السميه ولا ادريس المهم على حسب كل استاذ شنو كيدير كنخدمو. هنا عطانا على حسب الكوريجيلا ديال البروف دارنا غير انتربريز اكسبيديتريس، حيت ما عندناش لي زانفورماسيون شكون صيفط شكون ما صيفطش. في الزكزاسيس اللي جاي ان شاء الله غادي نلقاوهم. وعندنا كليون بي، وعندنا لا فاكتور نيميرو ولا دات نتاع لا فاكتور. هادو اوبليجي نديرهم في كل فاكتور. عندنا هنايا واحد لا نوت قالك les réductions commerciales qui apparaissent sur la facture se calculent mais ne se comptabilisent pas. En principe, elles sont intégrées pour faire ressortir le net commercial. يعني هاد لا ريدكسيون اللي كيكونوا عندنا هنا ما كيكونوش فاكتوري، ولا كيكون كيدخلوا عندنا باش انهم نحسبوا النت كوميرسيال. وشنو هما هاد لي ريدكسيون هادو غادي نشوفوهم في ليكزارسيس زوج ونزيد نشرحهم لكم كتر. غادي نشوفوا هنا غير لا فاكتور غادي نديرو. اول حاجه كنديرو البري بروت، يعني درنا التوتال ديال هادو عطانا 60000، ونديرو الغوميز تاع 10% حيت راه عندنا ديجا غوميز ديال 10%. يعني هادو كنضربو في 10% كتعطينا 6000، والنيت كوميرسيال هو هاد البروت ناقص الغوميز كتعطينا نيت كوميرسيال. وهاد النيت كوميرسيال عاد هو اللي نضربو في لا تيفيا. يعني التيفيا ما كنضربوهاش في هذا، لا كنضربوها في هذا حتى كنحيدو الغوميز عاد باش كنضربو التيفيا. وهذا كنضربوها في لا تيفيا وكنقصو عاوتاني كيعطينا هاد المون. لا تيفيا باردون كتزاد، تيفيا كتزاد يعني عطاتنا هادي 64800. هذاك هو نيت تي سي. باش كنسمعوا تي سي يعني تو تاكس كومبري، يعني داخله لا تيفيا. اكونت فيرسي يعني هنايا ان هاد الكليون هذا راه خلصنا واحد 20000، خلص واحد 20000. ها هي معاها حيت عندنا الشيك داكونت، يعني راه مرفوق معاه واحد الشيك بلا راه مخلص 20000. يعني مادام مخلص هاد 20000 يعني غادي نقصوها من الحساب. يعني نيتا بيي هي 44200. هادشي اللي خاص يخلص الكليون. نتمنى ان شاء الله ان يكون هنا كلشي واضح، حتى هنا راه كلشي بسيط. بالنسبه لاكزارسيس الزاوج نخلي لكم هذا باش يبغي يكابتوري ليكرون ولا شي حاجه. هذا الكوريجي ديالو تما.
Non, corriger de la facture. D'abord, je fais l'exercice 2. Maintenant, l'exercice 2. L'entreprise X Doujda a établi et reçu les factures suivantes durant le mois de mars. Le 1-3 reçu la facture numéro 10 de fournisseur Y de Berkane, marchandise d'un montant de 2100 hors taxe, escompte 2%, TVA 20%, paiement sous 15 jours. Le 2-3 envoyé au client A Doujda la facture numéro P 2155, marchandises 3800 hors taxe, remise 10%, TVA 20%, paiement sous 8 ans. Quelle différence entre réduction commerciale et financière représentée schématiquement le calcul des différentes factures comptabilisées au journal de l'entreprise X, X l'ensemble des opérations. Correction ديال هذا هو l'exercice التاوج. نشوفو هنا لا كوريكسيون نشوفو واش نقدرو ضروري نخدمو التفتار ولا لا. نقراو لا كوريكسيون اللي عندنا هنا ان شاء الله تكون واضحه. La différence entre la réduction commerciale et la réduction financière. La réduction à caractère commercial, rabais, remise, ristourne sont principalement des réductions du prix liées à la politique commerciale de l'entreprise, tandis que la réduction financière est liée essentiellement aux conditions de paiement au compte et anticipé, notamment pour bénéficier d'un rabais quand il s'agit, dans le cas échéant, de défauts de qualité, de non-conformité des objets aux produits achetés ou un retard de livraison de la part de fournisseurs. Je vais vous expliquer la différence entre rabais, remise, ristourne, ou la différence entre la réduction commerciale et la réduction financière. هذه ناخذ هنايا من داك الكور ديالي. المهم في هذا الكور هذا عندنا هاد لا سيكسيون هادي قال لك اشا هذا يعني بعدا كنفاش داخل في هاد achat des ventes avec connexion entraînant la diminution du prix. هادو يعني راه ديما كيديروا لا diminution du prix وكاين اللي كيديروا l'augmentation du prix اللي هما لي زومبالاج ولا تافيا بعدا كيديروا يعني كيزيدوا لا فاكتور كيزيدوا البرين تاع لا فاكتور هادو كيديروا لا ديمينيسيون. كاين عندنا ريدكسيون كوميرسيال. شنو عندنا في لا ريدكسيون كوميرسيال؟ il s'agit de diminution des prix accordés par les divers fournisseurs à leurs clients. désigner 3 types. عندنا غابي او remise et ristourne. شنو هو غابي؟ نتمنى ان شاء الله هذا يكون واضح بايبش. قال لك la réduction pratiquée exceptionnellement sur le prix de vente hors taxe منساوش ان هادو يعني كيتطبقوا على الاور تاكس، يعني قبل ما نحسبوا التيفيا كنقصوهم pour tenir compte d'un défaut de qualité de marchandise ou des produits. يعني كندي هاد لا ريدكسيون كتكون سواء الا كان واحد ديفو في لا مارشانديز، يعني واحد الكليان يعني واحد الفورنيسور باع لك شي حاجه ولا بعت له انت شي حاجه، يعني باع لك شي حاجه وكان واحد الديفو شي مشكل في داك، سواء تهرس شي حاجه شويه ولا ماشي داكشي اللي بغيتيه، لا نون كونفورميتي دي بيان لي فغي. مثلا انا قلت لهم جيبوا لي واحد المارشانديز نقولوا مثلا واحد نفس المارشانديز، ولكن انا قلت لهم جيبوا لي في الاحمر وهما جابوا لي في الصفر، يعني ماشي داكشي اللي بغيت. ولكن الغوطار دو ليفريزون انا كنت داير معاهم في 30 مارس هما ما جابوا لي حتى ل 15 افريل. يعني هاد الاخرين هما اللي كيعطيونا الغبي، كندير واحد الغبي واحد الغيديكسيون باش ان داك الكليان ديالنا يشري لا ديك لا مارشانديز ما يردها لناش، حنا ما عندناش ربح ان لا مارشانديز تولي لنا، يعني اننا نقصوا له في الثمن باش يتقبلها. عندنا غوميز réduction accordée habituellement sur le prix de vente pour tenir compte à l'importance de vente او لا كاليتي دو كليون. هاد الغوميز كيكون اما فاش كيكون واحد الكليان اللي كيشري علينا بزاف او لا واحد الكليون فيديل اللي ديما كيشري علينا كنديروا له واحد الغوميز. ristourne réduction accordée sur un ensemble de l'opération réalisée avec un même client pendant une période donnée. ristourne annuel ولا trimestriel. يعني مثلا
هاد الغيسون هاد الشركه كتعطي واحد الغيديكسيون سواء انيال على حسب الشيفر دافير ديالها. مثلا فاش كتكون نتجت بزاف ولا باعت بزاف شنو كدير واحد الغيديكسيون للكليون. بحال نقولوا كادو ليهم على حسب الكليان باردون، على حسب الكليان اللي كيشري علينا. مثلا شي كليان كيشري علينا بزاف كل عام كنشوفوا كنديروا مثلا 1% هنا عندنا سور لو شيفر دافير انيال ولا 0.5 سور chiffre d'affaires annuel compris entre 0 et 1 مليار ولا شحال هذيك مليون درهم. المهم هكذا كنقولوا مثلا الكليان ديالنا الا كان يشري علينا بزاف الشيفر دافير ديالو وصل واحد مثلا نقولوا 2 الملايين ولا في العام كنقصوا له واحد النسبه بحال هكذا. يعني شحال ما شرى علينا بزاف مثلا في العام راه وصل مليون ولا مثال بسيط فقط وصل مليون كنعطي واحد الغيسيون تاع 2%. هذا هو غابي غوميز غيستون. وكان عندنا ريديكسيون accordée là à caractère financier. C'est une réduction accordée aux clients qui payent leurs factures avant le terme normal d'exigibilité. La réduction financière, ils se vont appeler escompte de règlement. هاد l'escompte de règlement ولا بلا réduction financière غالبا كتعطى للكليان فاش كيخلصنا قبل. مثلا حنا داير معنا شهر 4 وهو خلصنا في شهر 2 اولا خلصنا في شهر 3 ولا دايرين معاه 30 في شهر 4 وخلصنا في 15 في شهر 4. يعني خلصنا قبل الوقت. وحنا الشركه هي عندها الربح ان الفلوس يدخلوها، ما عندهاش الربح انها تبقى تسال بنادم. يعني فاش انها كيخلصها قبل كدير له واحد بحال نقولوا تشجيع، واحد ليسكونط كتنقص له من الثمن ديال لا فاكتور ديال داكشي اللي خاصو يخلص حيت خلصها قبل. هنايا عندنا قالك نيت فينونسي بي بري بروت اور تاكس، يعني البري ديالنا كنقصوا منه ليسكونط دو ريغلومون. و ليسكونط دو ريغلومون هو البري بروت اور تاكس فوا لو طو ديسكونط، حيت هنا عندنا كيكون طو ديسكونط. وحتى في الكوميرسيال كيكونوا واحد لي طو اللي كيكونوا في المية. هذا شرحنا نتمنى ان شاء الله يكون هنا حتى هنا كلشي مفهوم. دابا غنمشيو ليكزارسيس. اكزارسيس 2 قلنا غادي نمشيو لا فاكتوراسيون. عندنا حيت لك الكيسيون الزوجه قالك بريزونتي سيماتيكمون لو كالكول دي ديفيرون فاكتور. عندنا لا فاكتور الاولى اللي هي لو 1 3 ريسيو لا فاكتور نيميرو، يعني هنا كنقولوا ريسيو يعني وصلات لا فاكتور دو فورنيسور يقالك دو بركان، يعني هو الكليون وصلات هذا من الفورنيسور ديالو. الا جينا نشوفوا هنايا يعني البريزونطاسيون ديال لا فاكتور كتكون على حسب كل استاذ. يعني حنا نشوفوا الاستاذ ديالنا شنو باغي وشنو الطريقه اللي دارها ونديروها. عندنا اول حاجه كنديرو هنا فورنيسور ايغريك، حيت الفورنيسور عندنا ايغريك. لا فاكتور دوا يعني خاصنا نخلصو. كاين عندنا لا فاكتور دوا لا فاكتور افوار. فاش كنقولوا لا فاكتور دوا يعني الكليون خاصو يخلص. فاش كنقولوا له افوار غالبا كيكون خاصو يرد شي حاجه، يعني الكلي الفورنيسور خاصو يرد للكليان. فاش كنقولوا اغوا عندنا لا فاكتور نيميرو، عندنا لا دات، عندنا هنايا دوا اكس وجده. عندنا حنا لونتربريز، حنا هما لونتربريز اكس، يعني حنايا هما الكليان وهنا الفورنيسور. قالك ليسكونت سو كالكول سور لا باز دو ديرنيير نيت كوميرسيال elle existe ou sur la base de prix brut en absence de réduction commerciale. سواء حنا عندنا كنحسبوا ليسكونت على البري بروت اولا كنحسبوه على النت كوميرسيال. النت فينانسي يعني النت فينانسي كيتحسب من بعد النت كوميرسيال. النت كوميرسيال هو الاول عاد نت فينانسي. الا كان عندنا نت كوميرسيال كنحسبوه هو الاول عاد باش كنحسبوا ليسكونت. ولكن الا يعني كنقصوا الاول نت كوميرسيال، يعني كنقصوا لي الغوميزه ولا غابي غوميز غيستون وحده فيهم، وداك النيت كوميرسيال هو اللي كنحسبوا عليه ليسكونت. ولا ما عندناش كنديروا نحسبوا ديريكت في البري بروت. هنا ما عندناش يعني غادي نديروا ديريكت البري بروت. عندنا 2100 اور تاكس، عندنا ليسكونت 2% كنضربوها في هادي كتعطينا 42 وكنقصوها من هادي نيت كوميرسيال. نيت فينانسي كتعطينا نيت فينانسي. هاد نيت فينانسي هو اللي نضربوه فيه، نضربوه 20%. بارفوا الا كان عندنا غير نيت كوميرسيال لا كيكون عندنا غير نيت كوميرسيال وكنضربوه ديريكت 20%. الا كان عندنا نيت فينانسي ونيت كوميرسيال كنسبقوا نيت كوميرسيال عاد من بعدو نيت فينانسي ومن بعدو كنضربوا 20% تاع التيفيا كنزيدوها. خصنا ننتبهوا ان ليسكونت ولا نيت ولا الغوميز غابي غوميز غيستورون كنقصوهم من المونطون، ولكن التيفيا كنزيدوها كتعطينا هاد التوتال هذا هو.
عندنا ليكزارسيس او لوبيراسيون الزاوجه، يعني هذه ها هي الاوبيراسيون الاولى، اوبيراسيون الزاوجه. قال لك لو دو 3 انفويي او كليون ا دوجده، انفويي او كليون ا دوجده، يعني حنا هما الفورنيسور وهو الكليون ديالنا، يعني حنا هما لونتربريز اكس. شو حنايا هما لونتربريز اكس، فوالا حنا لونتربريز اكس، وحنا كنديرو لونتربريز، ولا فاكتور كيديرها الفورنيسور. الفورنيسور هو اللي كيدير لا فاكتور. يعني عندنا لونتربريز اكس وجده اللي هما يعني لونتربريز ديالنا، وعندنا الكليون ديالها في وجده، هي اللي كتصيفط لا فاكتور نيميرو. هي لا فاكتور نيميرو شحال، لا دات ديالها. قالك les réductions commerciales qui apparaissent sur la facture se calculent mais ne se comptabilisent pas. Elles sont calculées pour dégager le net commercial. قالك بلا هاد les réductions commerciales كيتفاكتورا، ولكن ما كنحسبوهمش، ما كنكونطابيليزيوهمش، غير كنديروهم باش انه يعني كوميرسيال، يعني باش انه نحسبوا سميتو، غير باش اننا لا فاكتور نحسبوها، تعطينا نيت كوميرسيال اللي غادي نخلصو. فوقاش كيتحسبوا هادو؟ حيت راه كنلقاو انه عندنا في البلون كونطابل، عندنا غابي غوميز غيستورن في البلون كونطابل في لاكلاس 6. نقولوا فوقاش كنخدموا هادو راه عندنا حنا ما كنكونطابيليزيوهمش، فاش كيقول لك نيت كوميرسيال ما قالش نيت فينانسي، قال نيت كوميرسيال ما كيتكونطابيليزاوش. كتقول حنا هضرنا ديجا على هاد التسعة، قلنا التالي ديال التسعة ديما كيكون العكس، فاش كتكون تسعة في التالي كيكون العكس ديال الكونط، هذا كيتاوغمونطا في الديبي، هذيك كتاوغمونطا في الكريدي. قلنا علاش النمره، علاش الغابي غوميز فوقاش كنخدموا هذه، كنخدموها في حاله ما اذا حنا ديجا تبايعنا وتشارينا مع الكليون، صيفطنا له لا فاكتور ما كانش فيها لا غوميز لا حتى حاجه، من بعد وقع مثلا انه كان عندنا واحد الديفو في المارشونديز ديالنا، ولا درنا شي حاجه ماشي، يعني ماشي داكشي اللي بغيناه هو اللي وصل للكليان، ولا تما عاد كنردو ديك غابي غوميز غيستور وحده فيهم، يعني البان كيكون غابي الا كان عندنا شي مشكل. يعني تما عاد نخدموا لا كلاس في حاله ما اذا من لا فاكتور من الاولى درنا الغوميز، يعني ما كنقصوا منها حتى حاجه، ما كان كونطابيليزيوش غابي غوميز غيستور. ليكزارسيس او لوبيراسيون الزوجه قلنا حنا فيها الغوميز هو 10%، عندنا غوميز 10%، وعندنا نيت كوميرسيال. نيت كوميرسيال كنديرو هادي ناقص هادي، وهذاك نضربو في تيفيا، تيفيا زائد نيت كوميرسيال زائد تيفيا كتعطينا نيت بيي كيكون تي تي سي. نتمنى ان شاء الله حتى لهنا يكون كلشي واضح. كنمشيو لكونطابيليزيو جورنال دو لونتربريز اكس انسومبل دي زوبيراسيون. جورنال قال لك comptabilisation des opérations chez l'entreprise 1 x 2 articles au journal. صافي عندنا لي زوبيراسيون ديالنا. شنو عندنا دو زوبيراسيون نرجعوا ليهم. قال لك اشا دو مارشانديز، حيت عندنا غيسيو فا المارشانديز دين نتاع هاد المونطو هذا اللي كنديرو اشا دو مارشانديز. فاش كنقولوا اشا دو مارشانديز اشا دو ماتيير بروميير، اشا دو موبيلي دو بيرو باغ اكزومبل، كنا انها ايموبيليزاسيون يعني كتكون في لاكلاس. كيكون عندنا فاش كنكون عندنا اشا خصنا غير نفكروا واش عندنا اشا نتاع شي حاجه لي سيركولون في الساعه كتكمل، ولا شي حاجه ايموبيليزاسيون اللي كتبقى عندنا واحد المده. هنايا حنا شاريين اشا دو مارشانديز اكيد كيبقى عندنا واحد الايامات وكيمشي. هنا غادي نخدمو لا كلاسيس، درنا اشا دو مارشانديز، ها هو اشا دو مارشانديز. غالبا كناخدو غير داك الاول 6111 اشا دو مارشانديز. المونطون ها هو، هاد المونطون كيكون اور تاكس ماشي تي تي سي، حيت تي تي سي من بعد غادي نحسبوه هنايا في ايطا تي فيا ريكوبيرابل. واحد الحاجه اخرى في ايطا تي فيا ريكوبيرابل كيكونوا عندنا زوج كونط. كان عندنا واحد الكونط هنايا ايطا تي فيا فاكتوري، ها هو 44 55. واحد الحاجه غادي تلاحظوها بان 44 ولا لا كلاس 4 تقريبا الضد ديال لا كلاس 3، كنا ديجا قلتها لكم في الفيديو الاخر. وعندنا 44 55 ايتا تي فيا فاكتوري، وعندنا 44 او عندنا 43 55 غنلقاو ايتا تي فيا ريكوبيرابل. عندنا جوج تي فيا، كان عندنا ايتا تي فيا ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون يعني شي حاجه شريناها في لا كلاس 2، و ايتا تي فيا ريكوبيرابل سور لي شارج شي حاجه شريناها في لا كلاس 6. فوقاش كنخدموا لا كلاس 3. هنا لا كلاس 3 فاش كيكون عندنا كليون يعني ايتا تي فيا ريكوبيرابل، يعني بحال مثلا الدولار ترجعها لنا
ايتا تي في ريكوبيرابل. هنايا كتكون عندنا في مع الكليون، و ايتا تي في فاكتوري كتكون عندنا مع الفورنيسور. ايتا تي في فاكتوري كتكون مع الفورنيسور. فوالا هادي لا كلاس 3 ولا كلاس 4. هنايا عندنا الفورنيسور. ديجا قلنا الا شرينا شي مارشانديز اكريدي كنديرو فورنيسور 44 11 كيكون في الدي بي هو كيتاوغمون باردون. هادي بعدا كنديرنا ايتا تي في ريكوبيرابل سور لي شارج. عندنا لي شارج يعني تي في هي فورنيسور. عندنا ها هو الفورنيسور ديالنا. هادي ايتا تي في ريكوبيرابل منين غنجيبو التي في هي اللي حسبناها في لا فاكتور. غادي نمشيو نرجعو لا فاكتور غنلقاو ديك في لا فاكتور ها هي 111.6 باردون 411.6 هي اللي غنحطوها هنايا في ليتا تي في ريكوبيرابل. هادي كتاوغمونطا لا كلاس 3 في الدي بي. عندنا الفورنيسور. شنو غادي نديرو في الفورنيسور؟ غادي نوليو لا فاكتور ديالنا. فورنيسور يعني شحال كيسالنا الفورنيسور نعطيو. ها هو نتا بي. هاد الفورنيسور ها هو شحال راني نعطيو يعني شحال كيسالنا الفورنيسور هو نتا بي. فاش كنديرو فورنيسور يعني الفورنيسور شحال كيسالنا. ها شحال كيسالنا الفورنيسور هو اللي غادي نلقاوها هنا. دابا علاش زدنا هادي؟ غادي نقول لكم واحد الحاجه كو هاد الكريدي اللي هنا والدي بي خاصهم يتساووا في كل اوبيراسيون. خاص هذا يساوي هذا كيما في الكرون ليف. خاص هذا الدي بي يساوي كريدي حتى في الجورنال خاص الدي بي يساوي كريدي. هنايا اللي حسبنا هكا قلنا صافي علاش غادي نزيدو هاد لي سكونط اوبتين. غادي نلقاو بان هذا ما كاينش ليغاليتي هنايا. يعني خاصنا نزيدو لي سكونط اوبتين. هو هذا هاد لي سكونط هذا حيت راه منقصينو نقصناه يعني نورمالمون يتزاد هنا باش يعطينا التوتال. هاهي لي سكونط اوبتين. ممكن نديرو فاكتور نيميرو 10 داك اللي بيه. نمشيو عاوتاني لوبيراسيون الزاوجه. قالك لو دو 3 انفايي او كليون دوجدا لا فاكتور. ها هو مهم لا دات لا فاكتور كتكون هنا لتحت. وعندنا المارشانديز عندنا هنايا حيت قلنا فونت دو مارشانديز. هنا فاش كنقولو كليون يعني حنا بعنا العكس ديال هادي فونت دو مارشانديز. فاش كنلقاوها في لا كلاس 6. قلنا لا كلاس 6 ولا كلاس 7 العكس ديالها. هنا كنلقاو اشا هنا كنلقاو فونت. هنا كنلقاو فونت دو مارشانديز كنلقاو ليه اشا وهنا فونت. يعني في لا كلاس 6 في لا كلاس 7 كنديرو لا كلاس 7. على حساب هنايا واش عندنا فونت دو مارشانديز فونت دو ماتيير بروميير على حساب الكونت اللي عندنا. عندنا فونت دو مارشانديز او ماروك ها هي 7111 فونت دو مارشانديز او ماروك. ولا عندنا ا ليترونجي ولا هيا تاني عندنا غابي غوميز غيسون هي كتكون العكس ديال هادي. عندنا فونت دو برودوي فيني فونت دو برودوي فونت دو بيان. المهم على حساب حنا شنو عندنا. يعني عندنا فونت دو مارشانديز يعني فونت دو مارشانديز كناخدو الاول فونت دو مارشانديز او ماروك. عندنا ايتا تي في فاكتوري هنا كما قلنا قبيله ترى العكس ديال هذه ايتا تي في فاكتوري. عندنا ايتا تي في ريكوبيرابل. هنا عندنا في الفونت كتكون معاها ايتا تي في فاكتوري. في لاشا كتكون معاها ايتا تي في حيت ما عقلتش شنو قلت لكم في الفورنيسور يعني فونت كليون. قبيله كنت كنقول لكم الكليون الفونت دو مارشانديز هي اللي كتكون معاها ايتا تي في فاكتوري. والاشا دو مارشانديز كتكون معاها ايتا تي في ريكوبيرابل. يعني ضد هنايا كتكون عندنا ليتا تي في ريكوبيرابل مع ايتا تي في فاكتوري مع الكليون وإيتا تي في ريكوبيرابل مع الفورنيسور. انا قبيله كنت كنقول لكم العكس يعني ضد هنايا ليتا تي في فاكتوري مع الكليون وهنا ايتا تي في ريكوبيرابل ضد الفورنيسور. كنتمنى شغل كنظن اننا سالينا. هذا هو اللي عندنا في ليكزارسيس 2.